الغزالات ديالي كنتمنى انكم تكونوا مزيانين، اموركم هانيه، كلشي على خير، كلشي بخير نكبر كبيره. فغبرت عليكم بزاف هنايا في يوتيوب كنعتذر بزاف منكم، ولكن ما غبراش في الانستغرام ديالي وفي تيك توك ديالي، فخاصكم تتابعوني. اللي مازال ما متابعانيش دخلي وتابعيني في انستغرام ديالي وفي تيك توك ديالي اللي هو صفا بيوتي اوفيسيال. دابا غادي ندوزو لهذا الفيديو هذا. بالنسبه لهذا الفيديو هذا غادي يكون فيديو عباره عن المشتريات كما شفتوا في المينياتور وكما شفتوا في العنوان. بزاف منكم اللي كيعجبهم هذا الفيديو ومني انا وجبت. فهذا الفيديو هذا غادي يكون فيه مشتريات ديال الماكله، مشتريات ديال المكياج، فيه كلشي وكلشي ب5 دراهم. فبقاو معايا وما تمشيو حتى شي بلاصه، وما تنساوش التفاعل ديالكم كيفيدني بزاف وكيهمني بزاف. لي لايك ديالكم لي كومونتير ديالكم. يلا بعدا البنات فراسكم واحد الحاجه، راني من الزنقه لعندكم. شوفوا المهم هذه اختكم صفاء هكا كتخرج الزنقه، كنخرج بحال هكا جليليبه، كنجمع شعري عادي. الحاجه الوحيده اللي دايرها في المكياج هي انني مطراسيه الحواجب ديالي ودايره شويه ديال الفراجو سي تو. دونك هكا كنخرج. شكرا بزاف الناس اللي كنتلاقاهم وكيسلموا عليا، شكرا بزاف الناس اللي كيبغيونا ايضا. يلا ندوزو للفيديو. فاول حاجه بالنسبه للمشتريات شريت شي حوايج من بيم، يعني سبقت بيم هو الاول دزت عنده. اشنو خديت من بيم؟ اول حاجه خديت هي هاد لاصوص هادي اللي ديما تناخدها الصراحه، ها هي ديال تشيزي ايزي. هاد لاصوص هادي البنات خطيره بالنسبه للبنات اللي كيعجبهم اليوغورت ديال الفرماج. اي وحده فيكم هنايا كيعجبها بلوتو المذاق ديال الفرماج، هاد لاصوص خطيره زوينه بزاف، والثمن ديالها 19 درهم. ولكن شوفوا البنات عرفتوا راه كدوز وفيها سمحوا لي فيها بزاف، والمذاق ديالها كيجي خطير. سورتو انا وليت مبليه بلي طاكوس، فالمذاق ديالها كيجي رائع فوق من رائع. ثاني حاجه اللي خديت هي هذا الدان فومي. صراحه انا هادشي ديال الدان فومي كيعجبني ناخذو بالعبار، يعني كنمشي كنقول لها دير لي 300 غرام 400 غرام، كطيح عليا في الثمن مزيانه، وحتى في لا كونتيتي ديال هادشي كطيح عليا اكثر. ولكن دابا هنايا ما عندناش هنا زعما في بيم ما كيديروش داكشي بالعبار، وداكشي علاش مارجان بعيد عليا، فداكشي علاش خديت هادي البري ديالها دايره 8 دراهم. دان فومي كيجي مذاقو خطير. وحاجه واحده اخرى اللي خديت من عندهم هي هذه ديال الفوط اليوميه. انا صراحه مولفه كناخذ من عندهم وحده كتكون الباكاجين ديالها في الموف، وهي ديال تركيا. مي دابا ما لقيتهاش، لقيت هذه وصافي هي اللي خديت. سينو البنات اللي مجربينها خليوها لي في الكومونتير، قولوا لي واش يعني واش زوينه ولا ما زويناش، واش هذه المهم كلشي خليوه لي في الكومونتير غادي نقرا. ودابا غادي ندوز لكم الحوايج اللي شريت من عند مول 5 دراهم. يلا نشوف. فالبنات اول حاجه شريتها هي هاد الخبيزات باكيه، فيها 6 ديال الخبزات ديال الطاكوس وكبيره البنات. شوفوا قداش باكيه، فيها 6 ديال الحبات. صراحه كيدوز بزاف. وانا دابا نشارك معكم، الا بغيتو نشارك معكم الطريقه ديال الطاكوس غادي نصوبو ان شاء الله اليوم بالليل. الا بغيتو نشارك معكم الطريقه اللي كندير انا ديال الطاكوس كيجي خطيره البنات، وكيجي بحال ديال الزنقه فوتوكوبي وكيجي بنين. داكشي علاش التبليت بقوت لي بقى كيجي لي بنين، مبقيتش كنشري طاكوس في الزنقه. فوالا الصراحه الطاكوس كيدير كدا 30 درهم كدا 40 درهم، غيطيح عليك بقل في الدار. الا خدي غير 40 درهم سيري شري 10 دراهم ديال الكفته، شري 10 دراهم ديال الفخوماج. شوفوا راه بامكانكم تصايبوا داكشي في الدار. باش نقول لكم انا امتى الطاكوس وليت كنشريه حتى وليت ما كنشريش حتى ولا كيصدق ليا في الدار، عاد مبقيتش كنبغي نشري الطاكوس في الزنقه. فهذه حاجه. شنو خديت ايضا؟ خديت هاد الطويصات ديال الشامبينيون. هما كاين بزاف ديال الناس كيقول لي صفاء لا راه هادشي ديال 5 دراهم ما زوينش، وهادي شوفوا انا كليتو ما وقع ليا والو، الحمد لله شعري كيطوال، وجهي ما فيش حبوب، كلشي مازال هو هذاك حد الان. الا كانت شي اضرار وحده اخرى من بعد راه بينهم وبين اللي خلقهم، هادشي اللي غنقول لك انايا. فخديت هاد الجوج. وبالنسبه للطون خديت هاد الجوج. صراحه الطون كيتحتاج سورتو الا كنت ديري هكا دي بات ولا شي حاجه كيتحتاجوا بزاف، فانا خديت هاد الجوج هادو. حاجه واحده اخرى اللي خديت هاد لاصوص. فوالا دونك هاد لاصوص كنستخدمها بزاف انا في ماكلتي. كنت غندير لي بات كنستخدمها، كنت غادي ندير بيتزا كنستخدمها، كنت غادي ندير بارفوا شي مره كنديرها مع الكفته اللي غندير في الطاكوس، وكنشحرها مزيان وكنديرها. عرفتو كتجي خطيره البنات. دونك نتوما وفاش بغيتو تخدموا بها
حاجه وحده اخرى بلوتو اللي خديت، بقاوت لي شحال هادي ما صورت فيديو مابقيتش كنعرف نهضر. المهم حاجه وحده اخرى اللي خديت هاد الباكيه ديال الشكلاط. البنات اللي مجربين هاد الشكلاط خليوها لي في لي كومونتير. جاني الباكاجين ديالو بحال ديال النوتيلا. المهم جاي زوين. هذا علاش بغيتو انا لحقاش سائل ماشي داك الشكلاط اللي قاصح، هذا شكلاط اللي سائل. غادي نحتاجو في لي كريب ان شاء الله، بغيت نديرهم وقلت نجرب هاد الصغيور. يعني الا طاح عليا زوين وحتى في المذاق بنين ما عندي ما ندير بنوتيلا، نقول لكم الصراحه. المهم كاينه هاد القريعه الصغيره وكاينه القرعه الكبيره، انا قلت نجرب بعدا هادي ما نتزرفش وعاد نشوف حاجه اخرى. دابا غادي نشوف معكم حاجه واحده اخرى اللي خديت، هي هاد الكاشير هذا. البنات هاد الكاشير استخدمته بزاف د المرات وشريته بزاف ديال المرات، زوين بزاف، زوين لواحد الدرجه اللي ما يمكنش. شوفوا بنين، انا بعدا كيعجبني. انا نوريه لكم، ها نتوما الا بغيتو عقلوا عليه وسيروا خذوه. اللي ما كياكلوش البنات، اللي ما كياكلوش الحار، راه كاين بلا حار، راه زعما ديسپونيبل، عرفتوا مذاقو غزال. حاجه وحده اخرى اللي خديت هاد شويه ديال الفرomاج، هذا كان داير 10 دراهم. هاد شويه ديال الفرomاج صراحه كنت جربته. انا نقول لكم واحد الحاجه، انا هاد الفرomاج هذا اللي كيتشرى بحال هكا 10 دراهم، وهذا الشيء ما تيعجبنيش. انا كيعجبني داك ديال العبار، مثلا المصدامه، الامونطال، غودا، ادام، هادو كنشريهم بالعبار في لي زوطخ سوبر مارشي. دابا ما عنديش اختيار واحد اخر، فخديت هذا ديجا كنت جربت واحد الخطره. كاين واحد النوع ديال الفرماج حمر بحال هكا ب 10 دراهم، فيه المذاق بحال ديال البلاستيك، ولكن هذا فاش جربته زوينه البنات. هانتوما باش تعقلوا عليه، هذا يعني واخا البخي ديالو ناقص ولكن زوين دايز في المذاق يجوز. بالنسبه خديت هاد بيمو، هذا ما عقلتش شحال، وقيله درهم ولا 10 ريال ما عقلتش. هذا زوين. خديت مارشميلو، ميمكنش ما نذوقش. هاد الباكيه كامله ب5 دراهم. وخديت هاد الشكلاط هذا فيه هاد المارون، ما عمرني جربته، ولكن الموف ديجا مجرباه. الموف جربته فيه الحليب والشكلاط، ناري مهرسه. الموف مجرباه فيه الحليب والشكلاط. هذا فيه هاد الفستق هذا مع الشوكولا. المهم تنجربو ونرد عليكم. دابا نوريكم حتى واحد الحويجات شريتهم عاد. دابا شريت شويه ديال الكفته، شريت شويه ديال الهريسه من عند هذه، ماشي شويه الهريسه، بزاف د الهريسه. دابا هاد الهريسه كناخذها وكنديرها في الطاسه، كنزيد عليها الماء، كنخلطها مزيان وكنخليها في الطويصه. فاش كنبقى ندير لي ساندويتش ديالي ولا شي حاجه كنهز، كتكون خفيفه هذيك الساعات مخلطه مع الماء، كنهز وكنكبها. صراحه كتجي زوينه. هذه هي لاستيوس اللي كندير انا. شريت شكون المحبين ديال الكبار، انا شريت 3. تخيلوا هادشي راه ديالي بوحدي، 3 شريت جادور. دابا غادي ندوز لكم داكشي اللي شريت ديال المكياج من عند مول 5 دراهم. اول حاجه شريتها هي هاد المشيطه، هذه مشيطه بالمرايه، واللي عجبتني هي انها قويصحه. ها نتوما قويصحه زوينه. انا كيعجبوني هاد المشيطات اللي كيكونوا بحال هكا مفرقين وكيكونوا فيهم بحال هاد الرويصات هادو كديروا بهم ماساج البنات لشعركم خطير. عرفتوا ماساج خطير. وهذه بخاتي حتى الا بغيتي تديها معاك ديريها في صاكك ولا شي حاجه. صراحه عجبتني. انا نقول لكم الصراحه علاش جاتني الفكره انني نطير ليها هادشي اللي طويل هنا، نطير هادشي ونخلي غير هاد الدوره مع المرايه باش نبقى نديرها في الصاك ديالي تبقى تجيني بخاتيك. المهم ما نعرف واش ندير هادشي اللي قلت ولا ما نديروش. ثاني حاجه اللي خديت هي لي لانجيت، هادو ب5 دراهم. دي لانجيت، هاد لي لانجيت البنات شوفوا انا كنستخدمهم، نقول لكم الصراحه كنستخدمهم في الوجه ديالي عادي، ولكن ما ننصحكش نقول لك استخدميهم وتخلي يعني غير تمسحي وجهك وتخلي داك البرودوي ديالهم في وجهك. لا، انا غير كنمسح المكياج سوغ بلاص، كنمشي كنطير كنغسل وجهي باللو جي نيتوايون ديالي ادو فوالا. ولا بغيتو البنات نصور لكم لا روتين ديالي ديرنييرمون مع هاد الصيف وهذا الشيء، بدلت لي برودوي، بدلت بزاف من حاجه، شحال من حاجه بدلتها في الوجه ديالي. خليوها لي في لي كومونتير نشارك معكم كيفاش كنتهلا في البشره ديالي. وحاجه واحده اخرى اللي خديت واحد الكريون هذا ديال الحجبان، هذا ب5 دراهم. هذا الكريون كيجي في ديك لا كولور غري. ها نتوما نحاول نوريكم، شفتوا دونك ما كيجيش مارون فونسي بزاف وما كيتمسحش دغيا. خاصني نبرك عاد غنمسح وباقي الاثر ديالو. شفتوا هادشي اللي عجبني فيه.
لحقاش كاع شوفوا كاع هذوك اللي كنمشي عندهم انا مثلا لي زوطخ مارك بدون ذكر الاسماء، كتلقاي قلم بحال هذا ب5 دراهم، كتلقاي قلم بحال هذا وعندي عاوتاني قلم واحد اخر ب5 دراهم. هانتوما بالشتاء ديالو كنستخدمو كانت راسي حجباني به عادي. بحال هذا في لي زوطخ مارك كتلقايه داير من 40 درهم حتى 90 درهم حتى 100 درهم واصل، تخيلوا. دونك ماشي كاع ديك الطراله. خديت ايضا هذا القلم خديت هذا القلم هذا ديال الحجبان باش كنطراسيو الحجبان ديالنا ديال ديرماكول دايرين، باش كنطراسيو الحجبان ديالنا باش كنطراسيو فمنا زعما. انا خديت هاد لا كولور. انا البنات كنستخدم بزاف هاد القلومه هادو. ها نتوما ها هو عندي واحد في المارون، عندي الصراحه منهم بزاف، ها هما هنايا عاوتاني، فانا كنستخدمهم بكثره. فوالا هذا ب5 دراهم. واخر حاجه هنايا اللي عندنا هي هاد الكلوس ديال هدى بيوتي. مسكين هدى بيوتي درها خطره في هاد اللحظه فاش تعرف ان داكشي ديالها كيتباع ب5 دراهم. المهم خديت هذا. بالنسبه لا ريفيرونس ما دايرينهاش، اش كنتسنى انا كروس ب5 دراهم في لا ريفيرونس ويلي. المهم نحاولوا نجربوه. شفتوا هانتوما شوفوا اللون. جاي اللون اللي هو طافي، ما جايش مجهد بزاف صراحه. انا عجبني نقول لكم الصراحه. نولي نشوف ولا تديوش على هادي راني فرشختها والله الا جاي زوينه البنات. هانتوما ب5 دراهم. فوالا. سينو البنات هانتوما الا عجبكم اللون وبغيتو تصوروه ها هو نوري لكم الا عجبكم. وفوالا هادشي اللي شريت انا اليوم. جيسبر فريمون انا لا فيديو تكون عجباتكم وما كنتش طولت عليكم. كنبغيكم بزاف ونتلاقاكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. باي باي عليكم.